كان في عهد سيدنا موسى عليه السلام رجل من بني إسرائيل عاصي لله ولم يترك الذنوب لمدة 40 سنة. وقتها انقطع المطر ولم يعد هناك خير، فوقف سيدنا موسى ومعه بني إسرائيل ليصلوا صلاة الاستسقاء، ولكن المطر لم ينزل. فسأل موسى الله تعالى فقال له أن المطر لا ينزل لأن بينكم من يعصيني منذ 40 سنة، فبسبب معصيته منع عنكم المطر من السماء. فقال موسى: وماذا نفعل؟ فقال الله: أخرجوه من بينكم، فإن خرج من بينكم نزل المطر. فدعا موسى قومه وقال: يا بني إسرائيل، بيننا رجل يعصي الله منذ 40 سنة، وبسبب معصيته منع عنا المطر، ولن ينزل المطر حتى يخرج. فأحس العبد العاصي بنفسه ولكنه لم يخرج، وقال: يا ربي، أنا اليوم إذا خرجت بين الناس فضحت، وإن بقيت سنموت من العطش. يا ربي، ليس أمامي إلا أن أتوب إليك وأستغفرك، فاغفر لي واسترني. فنزل المطر. قال موسى: يا ربي، نزل المطر ولم يخرج أحد. قال تعالى: نزل المطر لفرحتي بتوبة عبدي الذي عصاني 40 سنة. نخلي بالنا من اللي هيقوله سيدنا موسى. قال: يا ربي، دلني عليه لأفرح به، عرفني بيه. فيكون ده رد ربنا سبحانه وتعالى لم يستر عبده. قال: يا موسى، يعصيني 40 سنة وأستره، أيوم يتوب أفضحه؟ دي إشارة إن ربنا إذا ستر عبده في الدنيا هيستره في الآخرة. وعشان ربنا يسترك أنت كمان استر إنسان، شوفه على المعصية انصحه، لكن ما تنشرش فعلته على الناس.